بالنسبة لي نحن خذينا ال King Langue 2015، normalement 2014، on signé le contrat 2014. تعرف فما اجراءات باش نجيبوا ال prototype، باش كذا، l'homologation كذا. 2016 فيش du mois de 4 2016 خذينا l'homologation تاعنا وبدينا نبيعو. واول انسان، مادام على كلمتك، اول شركة تاخذ السيارات الصينية هي SBNF Motors. من اول سيارات صينية دخلوا لتونس هما SBNF Motors. ما كناش في بالنا، par exemple نحسب تشيري جات قبلكم. لا لا، شيري تو. اي لا لا، خاطر هو كي تحكي معاه يقول لك انا خذيت déjà الماركة il y a quelques années، اما تو بديت la vente، donc finalement c'est King Long finalement اول. King Long هي اول صيني دخلت في تونس، و déjà عملنا فما صارت في الوطنيه، جاوا عملوا معنا برنامج وحكينا فيه الحكاية هذه، كيفاش باش تعمل اول سيارات صينية وعندك كراهب ظراف جايين ولا، وكنا حكينا فيهم هذوما في normalement في 2015. كي تقول لنا فين موجودين الكراهب هذوما اللي انا ما شفتهمش، معناها انا اول ماركة كيما قلت لك بكري hors antenne ما شفتهمش، وتوا خليتني curieuse باش نمشي نشوفهم، donc نجي بحذاك. فين موجودين؟ les auditeurs de Radio Med يسمعوا فيك توا يحبوا يعرفوا فين موجودين، فين نجموا يشوفوهم، فين ال showroom، فين موجودين انتوما؟ حاليا عندنا showroom في شارع علي بالهوان قليبية. طريق الهواريه معروف برشا. نقولوا احنا السبيطار وطريق الهواريه، طريق حمام الغزاز، ما فماش واحد ما جاش لقليبيا وما جاش الحمام الغزاز وما مشاش الهواريه باش يصيف في البحر. ما فماش معناها. اول حاجة احنا انا اصيل قليبيا، قليبيا العزيزه. اي، البلاج نتاع قليبيا figure parmi les sept plus belles plages du monde راهو. بالطبيعه، le 6 ou 7. اي، je sais pas، ميسالش، en tout cas parmi les meilleures plages. oui، انا كنت عايش لبرا، عملت 7 سنين في السعوديه، كنت لاهي بال commercial international في مع ايسوزو. جيت لهنا في 2011 على اساس باش نعدي شهرين congé ونرجع. يا اخي قليبيا خطفتك. لا مش قليبي والله، هما الاحباب والاصحاب قالوا لي شبيك ما تحلش هنا مشروع وما مشروع؟ قلت لهم انا يا نحل concessionnaire يا ما نحلش. وعلاش خممت على King Long justement؟ معناها كانت تحكي لي سي لسعد علاش King Long؟ والله مادام حتى كي تدخل انت على الانترنت وتشوف King Long هي spécialité نقل. نقل justement، شفت les spécialités نتاع les ambulances، فما des voitures commerciales. فما كيران. فما كي exactement، فما كيران، فما des ambulances. انت معناها vous avez voulu vous spécialiser في هذوما، مش في السيارات العاديه، في les berlines ولا les SUV ولا حاجه. les SUV King Long ما عندهاش. ما عندهاش شيء. ما عندهاش، لكن عندنا صح un autre contrat ان شاء الله يدخل في 2018 في les SUV وال 4x4 والكراهب الظراف. لكن احنا تو ال King Long، علاش انا دخلت ال King Long؟ انا نشوف في جماعة النقل تعبين برشا، باش نكونوا واضحين. مش جماعة شركة النقل. هو لا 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 لا، جماعة النقل. les transports publics. خاطر النقل ما ينجموش. انا كي نقولوا transport ما شاء الله. احنا مادام كي نقولوا transport public نقولوا اللواج، تاكسي، نقل ريفي ال commercial. وال commercial تعبين ياسر باش نكونوا واضحين. والله هما تعبين ومتعبين زاد في السوقان ما بيناتنا، باش نكونوا واضحين، متعبين زاد شوية في السوقان. ونشوف انا في امورهم المادية ديما تعب. احنا شو عملنا؟ عملت شفت السيارة قداش سومها، قداش باش توصل لتونس، قداش باش تبيع للوكيل، خاطر هي بال privilège، مش ما تخلصش ديوانه، تخلص كان 7.5 TVA. عملنا الحساب قداش باش تدخل الكرهبه وقداش باش تتباع. جينا نقارنوا مع السوق، نلقاو احنا عندنا différence entre 13000 14000 دينار. في الكرهبه. في الكرهبه. اي، c'est une grande différence. لو فما حاجة اخرى مدام، عندك pièces de rechange. موجودين، معناها عندك un stock de pièces de rechange موجود. انا عندي stock en pièces de rechange 97% موفر، ده حاليا اللي موفره انا. نجم نقول لك الشركات ال concessionnaires اللي عندهم سنين، الله، عندهم 20 عام و30 عام، ما همش موفرين كيما موفرين. انا حاجتي بك 3% ال pièces de rechange اللي ما عشتكش فيها، ما عندك. شنو تحب عليها تنجيب لك مدام، ما عندك حتى مشكل. لا لا لا، قلتها c'était pour l'anecdote، اما تبارك الله، على خاطر c'est pas évident، معنا برشا مشكلة نتاع SAV في تونس. donc كي تقول لي انت اليوم تهني الناس اللي باش يشريوا من عند كينغ لونغ، تهنيهم وتقول لهم راهو عندي 97% les pièces détachées موجودين، ما تنجم كان تكون تشجيع كبير باش يشريوا من عندك. وفي les ambulances كيف كيف vous avez les ambulances équipées madame، bien équipées، ce n'est pas كل شيء، كل شيء تاخذها من عندي، عمر دبابس نتاع الاكسجين ومشي يخدم. ان شاء الله ما نستحقوهمش، لا محالة ان شاء الله ما نستحقوهمش. لا، معناها احنا ما هو لازم هذايا. bien sûr، لا لا. مش انا نبيع، معناها شكون يحب يشري. ونعرف اللي توالد سقيك باش تمشي للمغيره زاد، هكا سمعت. ان شاء الله، هذاك ال projet حلم حياتي. لا ان شاء الله، خاطر لازمك تقرب شوية لتونس. خاطر انا déjà دي تو حاليا خاسر جي 70% من الكليونات نتاعي. Exactement، donc في ال service après-vente تبعد عليهم قليبيا، وماك تعرف circulation، ما عندناش كياسات الباهين اللي باش يجونا لقليبيا، هذيك شنو هي المشكل.